عالم المعرفة ام دي سافوار. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم محمد العصامي. ان شاء الله اليوم غادي نبداو في واحد المسألة اللي هي جديدة، هي iOS 15. قبل شي اسبوع او مهم في اليومين فاش بانت البيتا ديفلوبر الاولية البيتا 1 ولا البيتا 0.0 انستاليتها، بانوا دي فونكسيوناليتي جدادين. مازال كما كنقولوا دابا مستقرش، مازال الامور كلها باقيه كما كنقولوا يلاه كما كنقولوا في البدايات. المهم ان شاء الله اليوم غادي نشوف واحد جوج ديال الميزات جدادين زاد في الايفون. جوج الميزات جدادين وزوينين بزاف. الاوليه هي واحد الاصوات للاسترخاء اولا المهم للاستئناس ولا نحسبوها لاش ما بغا، كيخدموا اون اغيير بلان، كيخدموا سون كونيكسيون، كيخدموا في لاغيير بلان. ممكن انك تخرج كاع من التليفون وكسمتو هادو تسدو، يعني تسد التليفون ديالك، يعني مشيت دير له ايتاندر، ما تسد التليفون ديالك تقفل الشاشه تغلقوا وكيبقاو خدامين. ممكن انك تصيفط ميساج وهما وانت يعني ميساج في الواتساب وهما خدامين كيتسمعوا. ممكن ندير بهم اي حاجه وانت هذا الا لابيل. ما جربتش لابيل في الحق ديال الله، ما جربتش لابيل، ولكن في الغالب غيكونوا خدامين حتى في لابيل. هادشي اللي كاين. الوغ كيفاش غادي نديروا باش نخدموا؟ غادي ندخلوا للريغلاج، نمشيو لاكسيسيبيليتي. Réglage. Recherche. Mode. Oui. Bluetooth. Art. Note. Son. Concentrate. Temps d'écran. Général. Centre de luminosité. Écran d'accueil. Accessibilité. Bouton. Accessibilité نكليكيو عليها. Les fonctionnalités d'accessibilité vous permettent d'adapter votre vision en tête. ونبالايو حتى نوصلوا. Zoom. Affiche. Compte. Description. Touche. Compte. Bouton. Apple télé. Contrôle. Clavier. Audition. Appareil. Reconnaissance des audio. Barre oblique visuelle. Bouton. Audio. Barre oblique visuelle. Audio. Barre oblique visuelle. نكليكيو عليها. Audio. En tête. المهم بالنسبه للناس اللي كيخدموا العربيه، هي اللي كتجي من مور الاوامر الصوتيه. اوديو فيزوال. المهم عرفتش الترجمه ديالها باللغه العربيه. الوغ يمكن ندخلوا ليها نباليو. Adaptation des écouteurs. Voilà. Vous pouvez faire ça sans un arrière-plan. Non. Bouton. نقلبوا حتى نلقاو سون اون اغيير بلان، كليكيو عليها. Sans un arrière-plan. Désactiver. كنلقاو ديزاكتيفي. المهم نشوفوا بعد هذا عاد نوليو ناكتيفيوها باش نسمعوها. Et mettre sans un arrière-plan pour masquer les bruits environnements indésirables. Ces sons peuvent minimiser les distractions et vous aider à mieux vous concentrer, à vous calmer et à vous reposer. Voilà. Son. Océan. Bouton. هنا فين كاين سميتو كاين اوسيون. Volume. 10. Ajustable. الفوليوم 10. هنا ممكن اننا نزيدو فيه ونقصو منه. Utiliser à la lecture du fichier multimédia. Désactiver. فوالا. utiliser à la lecture multimédia. désactiver. المهم اللي بغى اكتيفيها. لحد الان مازال هذه ما كتخدمش، يعني هي المعنى ديالها فاش تخدم شي فيديو ولا شي اوديو الا ديزاكتيفيها توقف. هو لا مازال ما خداماش، ولكن ان شاء الله في سميتو في هذا في التحديثات القادمه ان شاء الله يصلحوا هذا المشكل. Volume à la lecture de médias. 0. Ajustable. فوالا هنا 0 الا بغيتي تزيدي 10. فيها 10%. Utilise volume. 10. Son. Océan. Bouton. اوسيون. الوغ حنا نخدموا ناكتيفيوها. غادي Émettre sans un arrière-plan. Désactiver. فاش غادي نكليكي عليها تبدا خدامه. Activer. فوالا هذا الصوت ديال البحر. Émettre son. Océan. Bouton. نكليكيو باش نشوفوا. Bruit équilibré. فوالا Action disponible. نشوفوا حنا الاصوات كامله. كاين هذا Sélectionner. Bruit équilibré. بروي اكيليبري. Bruit clair. هذا Action disponible. Sélectionner. Bruit clair. هذا الحده ديالو شويه زايده. Bruit sombre. بروي صافي Sélectionner. ناقص. Bruit sombre. فوالا Océan. هذا اوسيون. Action disponible. Sélectionner. Océan. فوالا Pluie. Action disponible. Sélectionner. Pluie. Cours d'eau. Action Voilà. sélectionner. Cours d'eau. فوالا هذا الصوت ديال خرير المياه كما يقال. ممكن حنا كنضغطوا على البوطون Règle. نخرجوا. Horloge. Météo. Photo. Appareil photo. Mail. Aucun élément lu. مثلا Gmail. Message. Google. Keep. Notes. App Store. Réglage. Google. Radio. Instagram. Twitter. Suite. Messenger. Clubhouse. Facebook. WhatsApp. 15 nouveaux éléments. فوالا ممكن ندخل الواتساب كاع. WhatsApp. Modifier. Bouton. فوالا Discus. Nouvelle. Rush. Disque. Nouveau. عالم المعرفة. N du savoir. 15 messages non lus. App. Horloge. WhatsApp. Click. Mix. Tweet. Radio. Google. Réglage.
كل هذا Réglage. Sans un arrière-plan. Bouton de retour. تمشي فين ما بغيتي تصيفط ميساج فوكال غادي يمشي بهذا الصوت ديال خالد يعني هاكا يعني فين ما بغيتي تستخدمو. Son. En tête. Modifier. Bouton. Bruit équilibré. Sans un arrière-plan. Bouton de retour. Sans un arrière-plan. En tête. Sans un arrière-plan. Activer. Désactiver. كليك على ديزاكتيفي كيسكت. واحد المساله هذه جربتها لقيتها فاش كتكون داير لي زيكوتور كتكون كتسمعو ولكن الا مشي حيدتي لي زيكوتور حيدتيهم من التليفون هو كيديزاكتيفا راسو. واش بوغ واش هو هكا داير الله اعلم. لحد الان مازال ما ضافوهش في السونتر دو كونترول ولا في لاسيستيف توتش ولكن المهم على ما اعتقد في التحديثات القادمه على ما اعتقد غيديروه في السونتر دو كونترول لان الامور الاخرى كلها كاينه في السونتر دو كونترول هذا مازال ما داروش في السونتر دو كونترول. Audio bar oblique visuel. Audio bar. هذا نخرجوا Accessibilité. نمشيو نشوفوا الميزات الجديده الثانيه اللي غادي Réglage. Bouton de retour. غادي نشوفوها Réglage. En هي tête. ديال غنمشيو للجينيرال. Mode oui. Note. Son vide. Constant. Général. Centre. Général. جينيرال Information. Bouton. Ministère. Éteindre. Réinitialiser. Bouton. هنا فين زادت واحد Préparez-vous pour votre nouvel iPhone. Bouton. هي هذه هي العنصر الاول بريباريفو بور فوتر نوفو ايفون. ما معنى هذه مثلا خديت تليفون جديد نورمالمون لا اي كلاود فيه 5 جيجا انا باغي نهز لي دوني ديالي اللي عندي في هذا التليفون هذا كلهم ونديرهم في التليفون الجديد. باغي نهز لي دوني ديالي بلي زابليكاسيون كلشي يمكن تكون عندي 15 يمكن تكون عندي 20 يمكن تكون عندي 30 بحال دابا غير كيما كنقولوا غير دابا راه عندي شي 27 ولا 28 جيجا باغي نهز كلشي وندير تمايا. شحال هادي ما يمكنش خصني نصيفط حاجه بحاجه المهم ناخذ بزاف ديال الوقت. دابا لا دابا كنجي كنأكتيفي هاد المساله هادي اللي غادي نأكتيفيوها دابا واخا تكون 15 واخا تكون 20 واخا تكون 100 جيجا واخا تكون 200 جيجا ولا داكشي اللي بغا يكون كيسوفغارديها هنايا في الاي كلاود كيسوفغارديها غراتويتمون لمده 3 اسابيع 3 سيمانات ما يمكنلكش تعدى 3 سيمانات. كيقول لك الا بغيتي حتى يزيدوك شي حاجه ولكن المهم الا تعديتي 3 سيمانات ما غتبقاش عندك ديك لا سوفغارد خدامه. الوغ ممكن اننا كناخذ ديك لا سوفغارد ديال هذا كنمشيو كنديرو كنأكتيفيو التليفون الجديد في الاي كلاود بالاي كلاود كنهزو داك سميتو دوك كاع لي دوني اللي عندنا في هذا بكل سهوله. الوغ نشوفو كيفاش Préparez-vous pour votre nouvel iPhone. Bouton. Préparez-vous pour votre nouveau iPhone. كليكيو عليها. Préparez-vous pour votre nouvel iPhone. Préparez-vous pour votre nouvel iPhone. En tête. Assurez-vous que tout est prêt pour votre nouvel iPhone. Voilà. Préparez-vous à transférer vos apps et vos données. Profitez d'un espace de stockage iCloud supplémentaire pour transférer vos données vers votre nouvel iPhone. انت ما سمعتوش قال لك المهم هذا غتبروفيتي من كذا بهاد لي زابليكاسيون لي دوني كاملين هذا تديهم للنوفو ايفون ديالك. Vérifiez le statut de la reprise. Recevez de l'argent en recyclant votre iPhone. C'est bon pour vous et c'est bon pour la planète. Démarrer. Bouton. كليكو على ديماري. Démarrer. Plus tard. Annuler. Annuler. Cette fonctionnalité requiert la mise à niveau de la sécurité du compte. En tête. La sécurité de votre compte doit être mise à niveau pour inclure l'identification à 2 facteurs et vous devez créer un code pour cet iPhone. Continuer. Continuer. Bouton. فوالا الا بغيتي تاكتيفيها خصك ضروري تكون عندك سميتو هذا ليدونتيفيكاسيون دو فاكتور. انا ما بغيتش ناكتيفيها في هذه الساعه كما كنقولوا غتكليك على ديماري وغادي تتبع الخطوات اللي كاينه تمايا وهذا ولكن ضروري تكون عندك ليدونتيفيكاسيون دو فاكتور. داكشي علاش جبت لكم لهنايا باش تعرفوا بان ليدونتيفيكاسيون دو فاكتور ولات ضروريه. في هذه الساعه مازال ما باغيش انا ناكتيفي ليدونتيفيكاسيون دو فاكتور يمكن ناكتيفيها من بعد ولكن دابا كما كنقولوا ابل كتضغط عليك باش دير ليدونتيفيكاسيون دو فاكتور. دابا كتضغط عليك بزاف ديال الامور من بينها هذا الامر هذا يعني بزاف د الخدمات اللي غيولوا هذا مثلا كاين على ما اعتقد لي ميساج كتبغي تصوفكارديهم فيك تشوف هذاك يقول خصك تكون عندك ليدونتيفيكاسيون دو فاكتور بزاف ديال الامور اللي كما كنقولوا بداو كيضغطوا دابا باش تنشا هذا ايدونتيفيون خصك ضروري دير ليدونتيفيكاسيون دو فاكتور مابقاوش كاع لي كيسيون دو سيكوريتي واخا تمشي ديرو بالبي سي او بالماك.
هادو هما جوج ديال لي فونكسيوناليتي اللي بغيت نوريكم اليوم. ان شاء الله نشوفوا امور جديده في تسجيلات جديده. كنتسنى تجي البيتا 2 ولا البيتا 3 باش يستقر شي شويه النظام. ما عرفناش واش غيستقر ولا ما غيستقر، لان لي بيتا راه معروفين كما كيكونوا فيهم شويه المشاكل. بغيت باش يزيد لنا بزاف ديال لي فونكسيوناليتي اللي غيداروا. التليفونات الجدادين الايفون 12 وال11 وكتمتو الاكس اس والاس او 2020. المهم هادو كاملين غادي كيستافدوا من لي فونكسيوناليتي بزاف من الاكس ورد لتحت. لي فونكسيوناليتي قلالين، ولكن المهم حنا ديك الساعه غادي نكتفيو بداكشي اللي غنقدروا عليه، واللي ما قدرناش عليه ان شاء الله في المستقبل نشوفوا كيفاش نديروا. شكرا على المتابعه والى اللقاء في شرح اخر. تحياتي.